واليتامى والمساكين فارزقوهم منه واليتامى والمساكين فارزقوهم وقولوا لهم قولا معروفا. منه وقولوا لهم قولا معروفا. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم وي- وليخشى وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم ذرية ضعافا خافوا ضعافا عليهم ضعافا ضعافا خافوا عليهم ضعافا خافوا خافوا عليهم عليهم خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. فليت فليتقوا كلها الله فليتقوا الله فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. وليقولوا قولا سديدا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى إن الذين يأكلون اليتامى أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. وسيصلون سعيرا.